السلام عليكم البنات. مرحبا بكم في القناة تاعي امجد. اذا اليوم كما قريتوا في العنوان حنحضر لكم مايونيز بدون مطارد بمقادير موجودة في كل بيت. اذا تابعوا معايا المرحلة وتعرفوا سر هذه الوصفة. فضلا وليس امرا نطلب منكم البنات انكم تشتركوا في القناة تاعي وتفعلوا الجرس، هكذا كل ما نحط فيديو يلحق لكم الاشعار. اذا نبداو على بركه الله. واش عندي حبه بيض تكون متوسطه بدرجه حراره الغرفه. اذا نحيتها من الفريجيدر من قبل ما ندير هذه الوصفه. وعندي 250 مليلتر تاع زيت. 250 مليلتر تاع زيت. هنا عندي مغرف صغيره تاع خل ومغرف صغيره تاع ليمون، خلطهم في زوج. وعندي هنا ملح وسنه ثوم. وعندي فرماج. هنا انا درت الفرماج زوج مغارف كبار. مي انتي تقدري ديري مغرف برك كيما تحبي، يعني اختياري. اول حاجه واش درت البنات، درت الحبه البيض، زدت لها الخل والليمون، زدت لها سنه ثوم والملح، وهنا ضفت لها 3 مغارف كبار تاع الزيت. نسير هذه الوصفه انك الزيت تضيفيه تدريجيا. درك نميكسي الخليط تاعي. والماء البنات قطره تاع الماء ما لازمش تقيس الخليط هذا تاعي باش تطلع المايونيز هذيك. اذا هنا راني نضيف الزيت بالمغرف، كل خطره ندير 3 مغارف برك كبار. الحجم تاع البيض يلعب دور كبير في هذه الوصفه. اذا وإلا كان البيض تاعك صغير يقدر يديلك اقل من 250 مليلتر تاع الزيت، وإلا كان البيض تاعك متوسط يديلك 250 مليلتر تاع الزيت، وإلا كان كبير الحبه تاع البيض تاعك تديلك اكثر من 250 مليلتر تاع الزيت. اذا انتيا راكي تميكسي وشاك فوا تشوفي القوام تاع المايونيز تاعك. هنا ما حبيتش نزرب لا فيديو باش تشوفوا كامل المراحل. كما راكم تشوفوا شاك فوا نميكسي شويه من بعد نزيد الزيت. كنت تزيدوا الزيت على ضربه ما حش تخرج لكم. يعني المايونيز هذه سهله، ديريها في الدار احسن من انك تشريها من برا. ولا ما عندكش تاني الليمون تقدري تستغني عليه، ديري غير الخل وتذوقي الخليط تاعك. تشوفي ولا نقصلو الملح ولا ناقص واسمو الخل، يعني انتي اللي تتحكمي في الذوق. في حالة يعني زدتي واسمو الزيت، زربتي يدك يعني، واش ديري؟ تحكمي الخليط هذا تاعك تحطيه في الفريجيدير مدة تطلع هذيك الزيت من الفوق، تنحي الزيت هذاك وتعاودي من دارة جديد. يعني هذه في حالة زدتي الزيت هذاك زاد يعني يدك وزدتي الزيت على ضربة. اذا هنا ضفت الفرماج تاعي كي يتماسك شويه القوام هذاك تاع المايونيز، راني ضفت الفرماج. كما قلت لكم الفرماج الكميه انت اللي تتحكمي فيها كما حبيتي. انا درت 2 مغارف كبار تاع الفرماج. والملح دائما نديرو في بالنا بلي الفرماج راه مالح، اذا ما تزيديش كميه كبيره من الملح.
إذا هنا خلاص تماسك قوام المايونيز تاعي. إذا البنات إن شاء الله نتمنى أنكم تجربوا هذه الوصفة، وراهي ناجحة 100% ومضمونة البنات. إن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر. ما تنسوش برك ديروا أبوني وجيم لهذا الفيديو وتفعلوا الجرس، وشكرا.